السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل البدء المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. تغلب المنتخب المغربي لكرة القدم بهدف نظيف على نظيره البوركينابي في المباراة الودية التي جمعت بينهما مساء اليوم الثلاثاء. وبدأت عناصر المنتخب المغربي مجريات المباراة بشكل جيد من خلال السيطرة على أطوار اللعب واحتكار الكرة، إضافة إلى الضغط على معترك المنتخب البوركينابي بحثا عن الوصول إلى الشباك. وأتيحت كرات هجومية لرفاق العميد غانم سيس، كانت الأبرز منها كرة يوسف أنصيري في حدود الدقيقة 26، غير أن الفعالية الهجومية كانت هي الحلقة المفقودة إلى غاية الدقيقة 36، حيث نجح عز الدين أناحي في هز الشباك وإحراج الهدف للمنتخب المغربي. وتواصلت مجريات المواجهة في جولته الثانية بنفس نسق وسيناريو الجولة الأولى، إذ كان أسود الأطلس قريبين من تعزيز النتيجة عن طريق اللاعب عبد الصمد الزلزولي في الحدود الدقيقة 54، غير أن اللمسة الأخيرة خانته. وبقيت ردة فعل المنتخب البوركينابي محتشمة طيلة فترات الجولة الثانية، رغم بعض التحركات الهجومية التي تعامل معها رفاق أشرف حكيمي بالتغطية المطلوبة، لتنتهي تفاصيل المواجهة بفوز المنتخب المغربي بهدف نظيف. إن أعجبكم الفيديو المرجو دعمنا بلايك.